اسود من بفوات موظفي وزارة الداخلية حسن شريحة. شكرا. ان شاء الله قريبا بعد. ان شاء الله. والله. خلي يختمون لك. خلي يختمون لك الباص. ان شاء الله دكتور نحولها الكترونية ان شاء الله. وين استاذ؟ استاذ انا يم المتقدمين. لا تجيني الشكاوى، يجي مواطن يقدم طلب هو ما مستوفي. مثلا او جاي من محافظ موافق مع الوجبة الجديدة وهو ما مستوفي، موظف يطفر بوجهه. اجي افهمه مستوفي، اقول له عمي على الوجبة، ما ادخل وياه بسجال. رنا شكاوى تجيني انه بعض الموظفين ويجي مواطن جاي طلب قطعه ارض، يريد قطعه ارض، يريد مقدم طلب للمحافظ، المحافظ كاتب له مع الوجبة الجديدة مع مدري منو، وهو ما مستوفي. وانا شنو عندي سونر اني مثلا؟ من اجي هنا لا اطفر بوجهي. يجي الموظف تماما شمول، خليه جو ايده، خليه قول له عن مرور. توزيع يصير الاسماء نعلنها. ذيك الساعة انه هو ما مستوفي اطلعه على صف. اخلي لي جدول بالما مستوفي، يجي يراجع قبل التوزيع غيره، تعال عمي انت مستفيد سابقا، انت ما عندك خدمة، انت عندك مخالفة وسقط راسه وكذا. انسان طيب من مباشرة ردة فعل هذا رايح مدي يصبح حسباله توزيع قطع اراضي هيك. يا اهلي جنون طيب. فهذا مهم انه موظفين يجون هاي الشريحة خاصة. ناس من تجي تعامل وياه تعامل خاص. انه شوي يستوعبوه. شكرا. لا.